ممن افترى على الله ومن ظلموا فمن أظلم ممن افترى فمن أظلم فمن أظلم فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا بآياتي أولئك ينالهم فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا بآياتي أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءت رسلنا تفونهم قالوا أينما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنهم كانوا كافرين قال ادخلوا في أمم قد دخلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنة تأتي داركوا فيها جميعا قال تفرم لنا ربنا هاولا دلونا دابا من النار قال لكل نجح ولكن لا تعلمنا قال تولاه هم اخره وما كان لكم علينا من فضل فذوق العذاب بما كنتم تكسبون ان الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تتلبوا بواب ولا يدخلون الجنة حتى يلد الجمل في سم خياطة وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين الذين آمنوا وعملوا الصالحات لا